السلام عليكم اعزائي الطلبه. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نديروا التكمله بالنسبه ليشونتيوناج استيماسيون. في هذه لابارتي غادي نديروا تيراج افيك غوميز و تيراج سون غوميز. شنو هو التيراج افيك غوميز؟ اش كيكون واحد التيراج افيك غوميز. هنا التيراج ديالي كيكون سكسيسيف، يعني التيراج ديالي كيكون بالتوالي، يعني داك التيراج اللي كندير كنجبد واحد لي شونطيون عاد واحد اخر عاد واحد اخر يعني سي دو سويت. وكاين تيراج سون غوميز. هنا التيراج سون غوميز، هنا التيراج ديالي كيكون اكزوستيف. دابا فاش كيقول لك حسب ليا واحد لا بروبابيليتي بالتيراج افيك غوميز و تيراج سون غوميز، كيخصني في الاول نحدد لي بارامتر. دونك لي بارامتر ديال التيراج افيك غوميز نقسموا هذا الخير هذا بالنسبه لا مويان ديالو. لا مويان فاش كنكونوا خدامين في التيراج افيك غوميز، لا مويان هو نو، كيكون معطي في التمرين نو. من بعد لا فاريونس خصني نحدد لا فاريونس باش نحسب لي كارتيب. دونك لا فاريونس كيساوي لا فاريونس ديال لي شونطيون على ان، يعني لي كارتيب بو كاري سور ان. و لي كارتيب ديالو، لي كارتيب هي لي كارتيب كندير الجذر لا فاريونس لي كارتيب على غاسين دو ان. هنا في لي اكس وهنا لي كارتيب دو اكس، وهذا هو لا مويان. دونك العلاقه باش كنخدموا هي اكس ناقص لا مويان اللي هو ني مقسوم على في لي كارتيب دو اكس اللي هي لي اكس بار موان لا مويان على لي كارتيب على غاسين دو ان. يعني ديك لا بروبابيليتي اللي كنحسب في الاول كنمشي كنقص لا مويان ايبوي كنقسم على لي كارتيب على غاسين دو ان وكنخدم ديك لا بروبابيليتي اللي قال لي نحسبها. ومن بعد فاش كنبدا ديك في الريزولطا فينال راه غادي نطيح في واحد العلاقه من بين دوك العلاقات ديال لا لوا نورمال، دوك القواعد السبع اللي درنا في الفيديو الاولاني. فاش غنحسب هاد لا بروبابيليتي راه بيان ايفيدامون غادي نطيح في واحد العلاقه اللي من دوك العلاقات السبع. هادشي بالنسبه للتيراج افيك غوميز. بالنسبه للتيراج سون غوميز اكزوستيف، قبل ما لا مويان ديالو هو حتى هو راه نفس الشيء، كيكون في لي دوني لا مويان هو ني، يعني داك اكس بار لا مويان المهم كيكون في لي دوني. بالنسبه لا فاريونس، الاشكال كاين في لا فاريونس في لي اكس. لا فاريونس فاش كيكون التيراج سون غوميز خصني اولا نحسب داك لو طو دو سونداج اللي كنحسب اف دو ان. اشنا هي اف دو ان؟ لو طو دو سونداج. كاين الفرق بين لو با دو سونداج اللي درناه في ليشونتيوناج سيستيماتيك وكاين لو طو دو سونداج. لو طو دو سونداج هو ليشونتيون بتيت ان على لا بوبولاسيون جينيرال فوا 100. مفهوم؟ كنحسبوا اف دو ان هو الاول. الا كانت هاد اف دو ان دونك سي اف دو ان صغر من 10% كنقارنوها مع 10%. الا كانت صغر من 10% في هذه الحاله لا فاريونس ديالي هو لي كارتيب او كاري على غاسين دو ان. الوغ لي كارتيب دو اكس سا مو دون لي كارتيب على غاسين دو ان. هادشي بالنسبه للتيراج سون غوميز في الاكزوستيف. لا فاريونس فاش كيكون داك لو طو دو سونداج لي شونطيون على لا بوبولاسيون صغر من 10%، دونك لي بارامتر ديالي لا فاريونس ديالي كيكون هو لي كارتيب او كاري على ان ولي كارتيب دو اكس هي لي كارتيب على غاسين دو ان. هادشي بالنسبه فاش كتكون اف دو ان صغر من 10%. سي اف دو ان كبر من او يساوي 10%، في هاد لوكا لا فاريونس ديالي هو كيكون لي كارتيب او كاري اللي هو لا فاريونس ديال لي شونطيون مقسوم على ان
فوا واحد الكوريكتور، هذا كوريكتور، هذا ان كبيره ناقص ان صغيره على ان كبيره ناقص واحد. اذا ليكار تيب ديالي هي ليكار تيب على غاسين دو ان فوا جذر ان ناقص ان على جذر ان كبيره ناقص واحد. يعني كندخل الا غنحسب لا فاريونس ليكار تيب خصني ندخل واحد لاغاسين على لا فاريونس. الا غنحسب ليكار تيب خصني ندخل واحد لاغاسين على لا فاريونس. دونك فاش كتكون اف دو ان صغر من 10% راه حيت هو في الاول في التمرين كيعطيك واحد لا بوبيلاسيون كتساوي واحد العدد ا وكيعطيك واحد ليشونتيون كيساوي بي. دونك كنحسب اف دو ان اللي هي بي على ا فوا 100. الا كانت صغر من 10% ها هو لا فاريونس باش غنخدم. الا كانت كبر من او يساوي 10% ها هو لا فاريونس باش كنخدم. كنزيد ليه هذا الكوريكتور ديال ان كبيره ناقص ان على ان كبيره ناقص واحد. والعلاقه اون جينيرال توجور يعني غادي نخدم ثاني بهذه العلاقه ديال اكس نفس الشيء بالنسبه لنا. كنحسب ديك لا بروبابيليتي ديال اكس ناقص نو على ليكار تيب. لا موين قلنا حتى في هذا التيراج راه كيتعطى لا موين. دونك ليكار تيب هي فاش كيكون الاشكال كنقارنوا كنحسبوا لو طو دو سونداج لقينا 10% صغر من 10% ها باش كنخدموا. كان كبر من 10% وها هي لا فاريونس باش كنخدموا. وكنحسب لا ميم شوز حتى هو كنحسبوا ديك لا بروبابيليتي وكنطيحوا في ديك القواعد ديال لا لوا نورمال. بون كوراج.